باش نحكيو على الزيادة في l'essence مع العربي المازني. مع بعدين والأول مرة لوحدين، ولا حدش بيبص علينا غير فرحة قلبنا. وعد سلوم، حاجة غريبة، حاجة غريبة بالرسمي، ولا حاجة غريبة على الآخر. والله ما كنتش تزيدوا في l'essence، قريت حسابي انا، مشيت شريت دراجة هوائية، امشوا زيدوا في الهواء توا هذاك اللي مازالوا. شاف زادوا في l'essence، زادوا في الشراب، زادوا في شي البلاد هذه، واحد اللي يخدم فيها لا يحرق روحه فيها. يعجبكش؟ اسمع حق، مشيش تغليو في دواء الفار، خاطر باش واحد تركب له نهار باش ينتحر يلقى على الاقل دواء الفار. شي قال لك الليلة كاملة باتوا ما يرقدوش مساكن يخموا، زعما غدو شنو نزيدوهم؟ الحليب لا زدنا فيه، لا ذاك زدنا فيه، لا زدنا فيه، اوه زدنا فيه، اوه زدنا فيه، اوه زدنا فيه. رجع وزير المالية مازالوا كيعاينوه، مازال في الكهرباء ما خرجش الوزارة، قالوا على السلامة اسمعني حضر لي قهوتي وغلي في l'essence le temps اللي انا خلطت. OK مزروب. لا سيد الوزير، سيد الوزير كي قدر عليك ربي وانت تحب تغلي، إيه غليت كويس حليب في دارك، ولا غليت كويس tisane، غليت شوية حشيش وشربت معهم، شي تغلي علاش عملنا لك عليه؟ عليه زايد راه، ولا الحكومة هذه هبلتني انا، يا اخي تسمع، يا اخي تسمع بالصحيح، لا يحسسها تسمع بالغلط، راه عباد تخرج تعمل اعتصامات ومظاهرات، يا ولادي رانا ظروفنا قاسية، راهو كلينا البرد، كليكم برد زيدهم في الغاز. يا ولادي رانا متنا بالشر، متوا بالشر زيدهم في الخضرة. يا ولادي راهو ريقنا شاح، ريقكم شاح، زيدهم في الماء. عليه هكا عليه، زدتوا في الحليب معناتها ما نفطروش، زدتوا في الخضرة معناتها ما ناكلوش، زدتوا في l'essence معناتها ما نركبوش، زدتوا في الشراب معناتها ما نسكروش، زدتوا، كلمناكم ما سمعتوش، حكينا ما فهمتوش، كيما قال شكسبير بالله كلمهم ما غنوش. تحية العربي المازني.